قال يا ذيب يلي بالحنايا لقنيب، أتلفتني بعواك يا مال التلف، دور لجوعك رجب والهم شعيب، ودور العيني نوم لو كان سلف، من البارحة الأولى وأنا أودي ويجيب، طوارين منها شعر راسي وقف، الزاحم الضيقات بالصدر الرحيب، نفتح ملف الهم ونقفل ملف، يلا بجاهك بنت رديت النصيب، وبحماك يلا من مقادير الصدف، نشيب ورموش الليالي ما تشيب، ونعف صدوف الليالي ما تعف، وكم خاب ظني وكنت أظنه ما يخيب، وكم باروا الأصحاب فينا للأسف، وكم صالفت بقعة عساها للذهيب، وفي عز شدتها قلبناها ترف، نقدم على رجل المنابر ما نهيب، إن جات ولا ما على الدنيا أحسف، نحيا حياة أحرار راضين النصيب، ونموت ما تعطانا الدنيا طرف، ونقصر خطاوينا عن الدرب المعيب، بالموقف اللي يبهج الخاطر نقف، ونطيب له عية ليالينا الطيب، فضلا من اللي جمل الحال ولطف، غصبا على الوجه الكريه المستريب، واصبا على الرديان من شق وطرف. وحاولت أجاريه بجواب يعني، وقلت صدقت فيما قلت يا شاعر لبيب، جزل المعاني سقتها نحو الهدف، والذيب يبقى ذيب لأن الذيب ذيب، مهما قنب ولا عوى ما اختلف، غريب هالدنيا وما فيها غريب، شي منها يعرف وشي ما ينعرف، وكم ناس تخطبها ولا ترفض خطيب، ومن زوجها سوق أهل اليهف، حتى كل حنظل وحد ياكل زبيب، وأيامها فيه الخشونة واللطف، حد منها يسلم وحد جرحها عطيب، وحد ربح منها وحد يطلب خلف، وحد يدعي فيها وحد فيها يجيب، وحد مسوي له على الباطن نكف، والصاحب الوافي البعيد أصبح قريب، أخير من خاين قريب ولو حلف، وأكبر مثل جساس كيف أرداك ليب، يوم اطرد وياه لجن الذلف، يا صاحبي نحن على الدنيا عزيب، وأهم شيء نحيا على عز وشرف، ولا تقول أهوين والباري حسيب، لا تعوجت الأحكام ما حكمها نصف، هذه هم جارات القوافي يا لديب، ولا حروفك نظمها ما ينوصف، قالوا الرشيدي غاب قلنا ما يغيب، ذكرهم مخلد الخلف بعد السلف. الله الله الله، صح الله لسانك. لسانك صحيح.